اذا هون اذا بس عملنا اول ما عملنا ال robotic arm هي اعطاني احد الاشياء اللي اعطاني اياها هي graph، و graph هي عبارة عن attribute لل serial link. فاذا بنطلع هون راح تشوفوا اذا حطيت P560 dot gravity، هي هون اذا حطينا P560 gravity copy فاعطاني هي P560 gravity اعطاني، فهذه عبارة عن attribute لل serial link P560. okay، هاي attribute له ال gravity، وبقدر اغيرها اذا حطيت gravity غير الرقم، بغير الرقم مثلا لرقم ثاني. خلينا نطلع على هلا هون لو بدنا نسال السؤال، هلا نسال السؤال بنقول في احد ال instructions اللي موجودة copy gravitational load. نسال هلا السؤال. هلا في عندي هون شيء احرف، اجت ثلاث احرف R N E. R N E اختصار ل recursive Newton Euler method، الطريقة المستعملة بحساب ال torques اللي هون، فهي هي الست torques اللي مطلوبة. شو يعني ايش السؤال اللي سألناه؟ قلنا لو انا اجيت حطيت P 560 بدون load، ما فيش load، ما في على ال tool load، مش حامل شيء، وحطينا gravitational load، شفنا ايش ال load اللي على ال joints بسبب ال gravity اذا كان في اي وضعية، في وضعية ال Q N لل P 560. فهون بعطيني انه R N E recursive Newton Euler method هي الطريقة اللي بيستعملها حتى يحسب فيها ال torques. اعطاني 6 هون، ايش ليش 6 اول شيء؟ 6 revolute joints، واعطاني ال torques المطلوبة. طبعا اذا كان شيء positive او negative ايش برجع؟ نرجع لاتجاه ال Z، لاتجاه ال Z اللي موجود، ايش ال torque اللي موجود؟ فاعطاني هون 31.6 نيوتن متر، 6 نيوتن متر، zero قيمة و zero. مين اللي مش zero هون؟ اتجاه ال Z. ال shoulder. ال shoulder مش zero، لكن ال waist zero. تمام؟ انا ماسك شيء وحامله هيك، ليش بدي احط torque هون؟ مزبوط؟ بس وين اللي بده يحمل ال torque؟ اكثر torque هذا، لانه طب هو فيش load في بالايد، فيش load بال tool، هاي بده يحملها نفسها، مزبوط؟ فهو حامل هاي نفسها، ف 31.6 نيوتن متر على ال shoulder، والمفروض انه يطلع معي هذا بال Z positive، انه عماله يعني بيرفع الجسم. مين اللي اقل منه؟ ال elbow. لاحظوا هاي هي هيك حركتها فما في عليها. مين اللي عليها؟ 5، عليها شيء بسيط، لانها 5 شو حامل؟ الماتور اللي مركب على ثيتا 5 شو حامل؟ حامل هاي ال tool اللي من هون، الوزن اللي عليها، في عليها وزن حاملها من هون. اذا احنا هون جاوبنا السؤال ايش ال torques المطلوبة على ال 6 joints، ال revolute joints في الحالة هاي، حتى اقدر احافظ على هاي الذراع بهاي الوضعية اللي هي Q N. ما عم بتحرك انا على فكرة، سرعتي zero بالوضعيه هاي، انا بس اخذت position معين. طبعا يمكن لو اخذت position ثاني، اظن في position اسمه R ready، خلينا نجرب ال positions الثانية نشوف، نسجل هدول. نعم. شو الفكرة لما يكون حاط minus zero؟ ليش بكون حاط minus zero؟ ما بعرف، هذه كلها بالحسابات شيء، لانه هو لما بيحسب كله يمكن بيطلع معاه رقم صغير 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 جدا، يمكن ما بعرف، يمكن بيطلع رقم صغير جدا فهو بحطه negative، ما بعرف، مرات بيطلع هذا معناها يا اما رقم صغير جدا يا اما هو هيك بال numerical method اللي حلها، لانه هاي numerical method. Numerical methods مرات لما تحل في ال inverse kinematics بتشوفها كمان. حط inverse kinematics بحل مرات بيطلع معك ارقام ناقص 1 وزائد 1، معناها انه هو الرقم صغير جدا. خلينا نسجل هاي الوضعية لانه Q N مش stretched، هلا رح تشوف في وضعية ثانية stretched، بيكون عامل stretching لبرا. المفروض انها تكون ال shoulder هون اعلى، فلو حطينا Q N هون مثلا على Q N ال torques كانت 0 31.64 تقريبا، 6.03510، 0.0283 و0. طبعا واضح انه هاي ثيتا 5، هاي ثيتا 3، وهاي ثيتا 2، وهاي ثيتا 1، وهاي وضعية ال Q N. لو اطلعنا على Q stretched، stretched اللي هو بمد الايد للامام، فالمفروض ال torque يزيد. فلو اجينا حطينا هون بدال Q N راح احط Q S ونشوف، واضح اللي اختلف، ايش اختلف عندنا؟ ال shoulder اعلى، اعلى تقريبا مرة ونص، لاني بعدت هذا، لما بعدته صار علي moment او torque اعلى، فصار بدي torque اعلى هون، torque اعلى هون، هذا ما اختلفش. انه هاي اصلا كانت ممدوده هيك، ما اختلفش، ثيتا 5 ما اختلفت، بس. بس هدول ال torques الاثنين اختلفوا، ضلت هذه zero. هلا لو انا عمالي بعمل بتسارع وبتحرك بهذا الاتجاه، مين اللي بدي احط عليه torque؟ ثيتا 1. بصير ثيتا 1 بده، لانه لازم اني اعمل اتحرك بهذا الاتجاه. okay، نطلع كمان ناخذ، طبعا هون لو اختلفت الجاذبية زي ما حكيت لكم، اذا اخذت الجاذبية الان في gravity على 6، فغيرت انا ال gravity نزلتها لسدس القيمة الاصلية تبعتها، فواضح انه هون اطلعوا ايش صار؟ نزلت الجاذبية لسدس القيمة الاصلية تبعتها، ففي ال attribute تبع الهاي نزلت هاي ل 9.81 على 6، فكاني عم بقول الجاذبية نزلت لسدس القيمة تبع، وين سدس القيمة بتكون الجاذبية؟ على القمر. مرد بنعيد رح نلاقي طبعا ال torques من هون، لكن اذا كانه شيء بسبب اني عم بسارع جسم ما راح يتغير بسبب الجاذبية. اذا بتعمل MA على جسم، مزبوط، حتى بالفضاء الخارجي MA راح تضلها MA، مزبوط؟ الكل فاهم؟ لو انت بالفضاء الخارجي بدك تدفش كرة وتخليها تتسارع بسرعة معينة، مش بتحط عليها MA؟ بس حتى تدفشها ايش لازم يكون في عندك؟ نقطة ارتكاز. هي هون عندي هاي القيم نزلت ل، هي كانت هناك 31، هي صارت 5، سدس القيمة، فصارت سدس القيمة. وممكن كمان اسال ايش هي اذا فيش عندي، اذا فيش عندي gravity، يعني لو حطيت لي gravity zero الان، لو رجعنا اخذنا هذا ال instruction من هون وحطينا P gravity، اظن انه بنحطها هيك 0 0 0، بس اظن لازم احطها transpose، هي غيرها ل zero. غيرها صارت 3 zeros. لغيت ال gravity، كاني هلا ماخذ هذا حاطه بالفضاء الخارجي. لو رديت سالت السؤال الان قديش بدي حتى اخذ الوضعية هاي، شو اعطاني؟ صفر، لانه كل ال torques اللي كنت حاططها مش للتسارع، مش عشان اسارع الجسم، عشان بس اتغلب على الجاذبية. okay ماشي؟ واضح؟ في اسئلة على هاي؟ نعم تفضل.